مرحبا، معكم نورة عبد الهادي من مطبخ سيدتي .net. كل عام وانتم بخير بمناسبة شهر رمضان المبارك. اليوم رح نعمل وصفة صحية ملونة من المطبخ الآسيوي. هلأ رح أحط البندورة تنسلق بشوية مي. ونستنى عليها لحد ما تغلي. وهلا بنتركه على نار واطية لحد ما يستوي مزبوط. وهلا بعد ما انسلقت البندورة وغليت رح نبلش بالإضافات عليها. رح نضيف معلقتين من الكاتشب، ورح نضيف شوي من صلصة الصويا، ورح نضيف الخلطة اللي عملناها، وبنستمر بالتحريك لحد ما يتجانس المكونات مع بعض. هلا بعد ما غليت صلصة البندورة مع الصويا بنضيف عليه النشا مع المي، ونستمر بالتحريك لحد ما يتكاثف الصوص. وهلا بنحركهم مزبوط لحد ما تتجانس المكونات مع بعض. وهيك بتكون أكلتنا جاهزة. بتمنى تكون عجبتكم، جربوها وشاركونا برأيكم على تويتر، فيسبوك وإنستغرام. استنونا بكرة بطبق جديد من بلد جديد.